أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة هنتكلم فيها شوية عن ال definitions of scientific business research، والتطبيق بتاعنا هنا ال scientific business research تطبيقا على فكرة إنه إزاي أفهم ال definition أصلا. فهنا مثلا عندنا اتنين من ال definitions المتكررين واضحين، بيستخدموا في عدة كتب من اللي بندرسها والمتداولة ما بين إيدينا، زي كتاب مثلا دونالد كوبر وكتاب أوما سكران وكتاب ساندرس. في عدة كتب الحقيقة متداولة في منطقة الساينتفك ريسيرش في مجال البيزنس، بتصطلح وبتتفق نوعا ما على التو ديفينيشنز الكبار دول. تعالوا نقراهم. بيزنس ريسيرش عايزك تقراهم وتفكر فيهم وتفكر ارتباطهم ايه بالمواد اللي درستها قبل كده. Unorganized, systematic, data-based, critical, objective, scientific inquiry or investigation into a specific problem undertaken with the purpose of finding solutions or answers to it. التعريف الثاني: a process of determining, acquiring, analyzing, synthesizing and disseminating relevant business data, information and insights to decision makers in ways that mobilize the organization to take appropriate business actions that in turn maximize business performance. الحقيقة لما بنيجي نتناقش في ده في كورس scientific research، أغلبنا بيقف عند حدود الكلمات organized يقول منظم، فنقول له لا خلي بالك دي ترجمة، أنت بتترجم. systematic يعني نظام. الله، طب systematic إيه نظام وorganized إزاي نظام؟ وهل مفيش اختلاف ما بينهم؟ يعني ده تكرار ومرادفات للكلمات؟ لا، بنقول خلي بالك احنا مش قاعدين نقرأ لغة، لا عربي ولا انجليزي ولا اي لغة تانية، احنا مش بنتكلم عن اللغة الحية، احنا بنتكلم على الساينتفك تيرم. داتا بيزد. طب يعني ايه داتا؟ يعني ايه اوبجكتيف؟ يعني ايه انكوايري؟ ايه فرق determining, acquiring, analyzing عن كلمة synthesizing؟ ده مهم قوي نستوعبه مع الخطوات الخاصة بالساينتفك ريسيرش والكونسبتس اوف ساينتفك ريسيرش. واحدة من الخطوات المهمة هنا والمفاهيم المهمة في الساينتفك ريسيرش ان احنا نقف عند التعريفات اللي كنا درسناها قبل كده وقت ما كنا بنتكلم في الماركتنج والمانجمنت والساينس اوف بزنس بشكل عام. ايه درسنا ايه واخدنا ايه؟ تعالوا كده نفتكر مع بعض. داتا يعني ايه؟ داتا عدت علينا اكتر من مرة حتى في كتب الماركتنج. يعني الداتا يا جماعة بتبتدي من هنا كده. لو وريت لحضراتكم الشكل ده هيبسط الصورة شوية. الشكل ده بيقول ايه؟ معلش تابعوا معايا شوية خطوة خطوة، انا بتحرك ما بين اكتر من سلايد هنا عشان نحاول نسهل ونبسط المعلومة قدر المستطاع بشكل ريموتلي، احنا بعيد عن بعض فريموتلي يعني، وهعرضها خطوة خطوة. الداتا دايما هي الرو ماتيريال، يعني ما تقدرش تخلط هنا ما بين الداتا والانفورميشن. الداتا هي الرو ماتيريال. الرو ماتيريال يعني المادة الخام، يعني كأننا بنتكلم على أسماء الأشخاص، عناوينهم، وزنهم، تاريخ الميلاد، الدرجات، عنوانه، الشهادة، التقدير، الجندر، وهكذا. فلو الداتا دي اللي هي الرو داتا اتعمل لها بروسيسنج، هي دي الداتا لو اتعمل لها بروسيسنج هي اللي بتبقى انفورميشن. فكأن الداتا كستارتنج بوينت هي الرو ماتيريال اللي هتستخدمها كريسيرش عشان تنتج انفورميشن. طب الانفورميشن دي لو هي بالنسبه لي بقت ان واوت، يعني بقى الداتا هي الان والبروسيسنج حصل وبقى في اوتبوت، طب هو اللي معروض قدامنا ده ايه؟ يعني تعالوا نرجع تاني هنا للديفينيشن. سيستماتيك يعني ايه؟ كلمه سيستماتيك المقصود بيها هنا ان يبقى في سيستم. يعني ايه سيستم؟ يعني نظام، يعني منظم؟ لا، سيستم يعني انبوت اوتبوت بروسيسنج، في فيدباك اند سو اون. هعرضها بالتفصيل، انما هي الفكره هنا ان بيقول خليك سيستماتيك، بمعنى انك تقول لنا ايه الانبوتس اللي هي في الحاله بتاعتنا لاغلب الساينتفك ريسيرش المرتبط بدرجه الماجستير هيبقى داتا، رو داتا عن الموضوع ده. الرو داتا دي لو تعملها بروسيسنج هتطلع في شكل انفورميشن. طب الانفورميشن دي كاوتبوت لو هي نفسها بقت انبوت، ممكن تبقى عامله ازاي؟ تعالوا ناخد المثال البسيط اللي يربطنا برضو بالكلمه بتاعه analyzing. يعني ايه analyzing؟ تحليل. ايوه، يعني ايه تحليل؟ تحليل يعني رد الشيء لمكوناته، يعني تعمل بريك داون لكل الى اجزائه، تحول من الكل الى الاجزاء. طب ازاي؟ ايه الصوره البسيطه والشكل البسيط اللي بنقول عليه دايما وبنحتك بيه بحياتنا اليوميه، اللي هو مثلا البلاد بيكتشر اناليسيس، صوره الدم. بتبدا ازاي؟ تبدا ان احنا ناخد نقطه الدم دي، اهي نقطه الدم اللي هي في الصوره هنا دي اهي. طب يعني ايه اناليسيس؟ يعني نردها لمكوناتها. طب احنا مش عارفين مكوناتها، مين اللي يقول لنا مكوناتها؟ الساينس. طب الساينس يقول مكونات نقطة دم ايه؟
انهي كائن، حيوان، انسان. طيب انسان انهي جندر، والجندر حالته ايه؟ يبقى احنا محتاجين في الاول تعمل لنا problem definition. بدأنا نقول مع الخطوة اللي فاتت في الحلقة اللي كنا بنتكلم فيها على خطوات الساينتفك ريسيرش الستة بيبدأوا بالبروبلم ديفينيشن. يبقى انا محتاج هنا problem definition تقول لي ايه دي اصلا، ايه الموضوع، ايه النقطة دي. كويس. بعد ما البروبلم ديفينيشن قالت لي تفاصيل ده، اروح للليتريتشر ريفيو. فالليتريتشر تديني ستاندرد، تقول لي موديل، تقول لي ثيوري، تقول لي كونسبت. طب ايه الفرق ما بين الاسماء دي؟ هتيجي في حلقة بالتفصيل هتقول ايه الفرق ما بين كل واحد من دول. فالليتريتشر ريفيو هنا هتساعدني بالستاندرد. فبتقول مثلا المثال هنا يعني للتبسيط انه في وايت بلاد سيلز وريد بلاد سيلز، ومعلش يعني يلو وجرين مثلا بلاد سيلز، مجرد مجموعه من السيلز بالوان وكانها الوان مختلفه وبقيم مختلفه. مين اللي قال لي ده؟ الليتريتشر. يبقى ده الستاندرد، ده الموديل، ده الثيوري اللي جبتها من الليتريتشر بعد الكومبريهنسيف ليتريتشر ريفيو. طيب الداتا اللي عندي اللي هو بقى البلاد بيكتشر اللي انا خدتها من المريض او الانسان ده، الفاليوز بتاعتها كام؟ 10 20 20. طب حالته عامله ايه كده؟ والله هو كويس كده في الوايت، في الريد، انما في اليلو والجرين في نيجاتيفيتي، في ماينس 10 مثلا وماينس 20. نعمل ايه بقى؟ تيجي هنا دور الكلمه اللي بعد كلمه analyzing. اذا كان analyzing تفكيك المكون الكلي الى اساسياته او مكوناته الاساسيه، synthesizing هي اعاده تخليق، اعاده تركيب المكونات تاني. طب ازاي؟ اهو والله نقدر هنا نمسك المكونات دي. اولا نقدر نسال عليها الليترشر. الله، هي الحاله لما يبقى فيها نقص في الواي ونقص في الجي وزياده او اتفاق في الدبليو والار، يبقى ايه؟ يا ليترشر تنصحينا بايه؟ لان الليترشر مش هتدينا بس ثيوري او ساينس او موديل، لا ده هتدينا ساينس كمان، ابلكيشن يقول لنا تعمل معاه ايه. فتبتدي تقول لو جمعنا دول مع بعض والله ممكن شكل السينثيسايزنج اللي هو اعاده التجميع، اعاده التخليق، الديفلوبمنت اوف سوليوشن ده اللي هو كاني عملت هنا اناليسز وبعدين كونكلوجن، بطلع بقى كونكلوجن، بكونسوليديت حل جديد طبعا يرد على البروبلم ديفينيشن الاساسيه اللي فوق دي. ممكن الشكل البسيط يقول طيب يستكمل اليلو سيلز ويستكمل الجرين، وبالتالي بقى صحته او طبقا للستاندرد هو كده سليم. او يقول حاجه ريجنريتد من البدايه خالص، مثلا يعني خد اجازه زي ما بعض الفيزيشنز او الاطباء ينصحونا، يقول والله لا انت كده المكونات اللي عندك دي طبقا للساينس والستاندرد الموجود في الساينس بتقول لي انك ترتاح. فده الريجنريشن اللي مستنيينه منك في الساينتفك ريسيرش، ان انت كده جمعت من اول البروبلم ديفينيشن، فككت اعاده تخليق مرتبط بالليتريتشر، فتميت الستة ستيبس بشكل مدمج شويه. بعض السوفت ويرز اللي معانا كلنا في الموبايلز بتاعتنا بتعمل ده في التكست تو سبيتش. التكست اللي موجود عندك مكتوب، واحد بعت لك رساله اسمها صباح الخير، فيقسمها يقطعها صاد فتحه صا با الف ح، وعنده تسجيلات صوتيه لكل حرف من دول بتشكيلاته. يبقى هو كده عمل اناليسيس. طب عمله منين؟ من الداتابيز والساينس اللي موجود جوه الموبايل كسوفت وير. طيب لما عمل ده هيرجع يدهني متشكله وخلاص، او يدهني حروف متقطعه وخلاص؟ لا، بعد ما فكك وقطع ورجع للساينس هيريجنريت ده وينطق لك كلمه صباح الخير في شكل النغمه الصوتيه اللي حضرتك بتسمعها. وبالتالي هنا بدأنا نحقق كلمه سيستم، انبوت، بروسيسنج، اوتبوت. والاوتبوت ده يحتاج فيدباك عشان نطمن ان الفيدباك ده، ان الاوتبوت ده هو اللي انا كنت محتاجه خرج، وفي نفس الوقت محتاج ادير النويز. طب انا كريسيرشر ده بيتحقق عندي ازاي؟ بنسالك يا ترى فين الانبوتس اللي استخدمتها، فين الرو داتا اللي استخدمتها، طبقت ايه من انواع البروسيسنج. هو البروسيسنج فيه انواع انواع كبيره، ابلايد، ديدكتيف، وبيزك اندكتيف. طيب والاوتبوت اللي طلع هل يا ترى متسق او كومبلاينت مع الانبوت اللي كنا عايزينه، مع السؤال، مع الميجر كويستشن، مع الماينر كويستشنز، مع البروبلم اللي كنا بندور عليها؟ ايوه يتطابق مع ده. طيب كويس. ممكن بقى تقول لنا هنا وانت بتكلمنا عن السيستم ازاي ادرت النويز في السيستم العادي، زي وانا بكلم حضراتكم دلوقتي حركت الصوره كده، ممكن دي تمثل لك نويز بس انا بعملها لك كتجربه، شوف شديت انتباهك معايا واحنا بنتحرك، او يطلع صوت دلوقتي يقاطعني. كذلك واحنا بنتكلم مع بعض واحنا بنكوميونيكيت جوه المنظومه او السيستم واحنا بنعمل ساينتفك ريسيرش، ممكن مثلا ريسيرشر يجيب داتا غلط، يجيب داتا مش متفقين عليها في البروسيسنج ده، او يعمل بروسيسنج تاني ما قلناش عليه. دي من انواع النويز اللي عايز تقول لنا وتطمنا، والاحيان تظهر في اسماء اسمها hypothetical statement, assumptions of the research, limitations of the research، وكل ده في فرق ما بينه وبين بعضه. ولذلك بنقول لك لو سمحت قول لنا انت ازاي عملت انكودنج، يعني ازاي دمجت الداتا مع بعضها، وازاي هتخلينا نفهم الداتا اللي انت دمجتها دي. ده كده
كأن السيستم ده input output processing تم ما بين خطوة الداتا والانفورميشن، فطلع علينا الانفورميشن. الاوت ده اللي هو الاوت ده هنا اللي هو انفورميشن وبدأنا بيه. طب ده لو على مثلا مرحلة رو داتا انفورميشن، طب ينفع الانفورميشن اللي هي الاوتبوت اوف ذا ساينتفك ريسيرش للي جاي قبلي او اللي عمل ده قبلي، اسف. طيب هل ينفع انا اكمل على شغله؟ المالتيبل انفورميشنز دي لو عملت لها بروسيسنج هي نفسها دلوقتي بقت انبوت. يعني الانفورميشن هنا اللي هي نتاج ساينتفك ريسيرش قبلي اتحققت فيه سيستماتيك ابروتش، بقت هي نفسها انبوت بالنسبه لي، وبقى هدخل بيها لعمليه جديده، بروسيس جديده عشان اطلع اوتبوت. المستوى الاعلى ده اسمه نوليدج. طب المالتيبل نوليدج اللي موجوده نتيجه الساينتفك ريسيرش دي هي نفسها ممكن تبقى انبوت وتعملها بروسيسنج بتطلع مستوى اعلى اسمه ايه؟ يعني تقريبا يتفق عليه اسمه ويزدم اللي فوق خالص ده، او ويزدم، وفي بروسيس هنا في النص. طيب كل مستوى من دول يا ترى المستوى ده يرتبط ولا يرمز الى ايه؟ المستوى ده مثلا يعني اللي هو من اول الداتا الى اسف احنا هنبدا من فوق احسن شويه. المستوى المرتبط بيه خروج ويزدم، الويزدم دي المنتج بتاعها ايه اللي ممكن نشوف في الساينس ده، لو او ثيوري. طب المنتج اللي على مستوى نوليدج اسمه موديل، اقرب لكلمه موديل. طب المنتج اللي على مستوى انفورميشن اسمه كونسبت. طب ايه الفرق ما بين الكونسبت والموديل والثيوري واللو وغيرهم؟ فاريبل وكونستراكت هنشرحه في حلقه لوحدها بتتكلم على لانجوج اوف ريسيرش، هتلاقوا التايتل والعنوان بتاعها كده لانجوج اوف ريسيرش. طيب انا لو كل ده او كل واحد من دول منتج من منتجات الساينتفك ريسيرش، يا ترى بنعمله في أي مراحل من مراحل الساينتفك ريسيرش؟ المرحلة دي تقريبا خاصة بمرحلة الماستر ديجري أو الماستر أوف ساينس أو الام بي اي ديجري، ودي بيكون فيها ريسيرشر منوط بيه ومكلف إنه يجمع فيري فوكسد داتا رو على بروبلم بعينها محددة قوي، ليميتد قوي، عشان يطلع لنا انفورميشن في شكل الثيسز اللي اتفقنا عليه. طب اللي بعد كده هيجي ريسيرشر على مرحلة الدكتوراه هيكمل إنه ياخد المالتيبل انفورميشنز اللي هنا دي المالتيبل انفورميشنز دي ويعملها بروسيسنج عشان يطلع لنا نوليدج، يطلع لنا موديل كده جنرال شويه، جينيريك شويه. طب ازاي ده جينيريك وازاي ده ليميتد؟ هتيجي حلقه تانية بنتكلم فيها على ازاي تكتب بروبلم ديفينيشن باستخدام ال 9 elements موديل او 9 elements فريم ورك. طب لو خلصت نوليدج في مرحله ما بعد الدكتوراه ان شاء الله، يبقى هبتدي اعمل حاجه اسمها بوست دكتورال ستاديز او ريسيرش بيبرز واعمل لها بابليكيشنز عشان احول النوليدجز المتعدده دي الى ويزدم حاكمه جامعه، زي مثلا قانون او نظريه عامه. وطبعا في فرق ما بين الاثنين هنشرحهم في الحلقه بتاعه اللانجوج اوف ريسيرش. الحلقه دي ليها جزء اخر هيبقى مرتبط بالتعريفات، هشرح فيه بقيه الكلمات دي. شكرا جزيلا لحضراتكم ونلتقي في الحلقه القادمه. مع السلامه.